من لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا أولئك عسى الله أن يعفو عنهم ومن كان الله غفورا غفورا ومن يهاجر في سبيل الله يجعل مرادا كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الله فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن كنتم من يقتلكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا وإذا أقمتم فيهم فلم تدخلوا الصلاة فاتقوا طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليقولوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم ما أسلحتهم الذين كفروا لا تدخلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فلميلون عليكم لعنة الله أحمدنا عليكم إن كان بكم أضل من مطعم أو تكونوا الله أن تدعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ولا تهنوا في ضلالكم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما فاستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما وما تجاهل من الذين يقتلون أنفسهم إن الله لا يحب من كان كفارا أثيما يستكفون من الناس ولا يستكفون من الله وهم معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا أنتم هؤلاء فجعل عنهم في الأحياء الدنيا فمن ينادل الله عنهم يوم القيامة أمن يكون عليه ثقيلا ومن يعمل سوءا وهم يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب خطيئة أو إثما ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرد به بريء إنا أنزلنا إليك هؤلاء جعلتم عنهم في الأحياء الدنيا فمن ينادل الله عنهم يوم القيامة أمن يكون عليه ثقيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب إثما فإن الله يكسبه على نفسه إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخاسرين وكفيهم واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجاهل عن الذين يقتلون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستكفون من الناس ولا يستكفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من الله وكان الله بما يعملون محيطا أنتم هؤلاء جاءكم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أمن يقول عليهم وكيلا أمن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب خطيئة ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه الله عليما حكيما ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل وكان إثما مبينا فقد الله عليك ورحمته ورحمة الله فضله أن يدلهم فما يدلون إلا الله فصبر وما يدلونك من شيء وما أنزل الله عليك الكتاب وما الحكمة وما فضل الله عليك ورحمته ورحمة الله فضله أن يدلوك وما يدلون إلا أنفسهم وما يدلونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك الله لكم تعلم وكان فضل الله عليك عظيما لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف الله وصلاح بين الناس
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين فنضله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إنه لا من دونه إلا إله أشاء ومن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لا تقبل من عبادك نصيبا مفروضا ولو من لهم ولا من يجنهم ولا أمر لهم فليبدلن أذوانا الآن ولا أمر لهم الله ومن يتبع الشيطان ولا يجن من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان الا غرورا اولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا والذين امنوا وعملوا الصالحات فسندخلهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا وعد الله بحقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأماني الجبر ولا أماني الابتداء من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحد ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا ومن يستبقونك في النساء ولله يفتيكم فيهن وما يطلع عليكم الكتاب في يتامى النساء لا تؤتونهن ما كتب لهن وتجبوا لهن تدعوهن بالمستضعفين من الجبال وتقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله يعلم به عليما وإن المرأة خافت من بعدها نشوزا أو إكراما فلا جناح عليهما أن يصلح بينهما صلحا والصلح خير وما أخذ الأنفس الشح وإن تحسدوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا وأن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حلفتم فلا تميلوا كل الميل وتذروا حتى المعلقة وإن تطيعوا فإن الله كان غفورا رحيما وإن يتفرقا يغفر الله كل من سعته وكان الله واسعا حكيما ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله قديرا إن يشاء يذهبكم ويحيي الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا وإن كان دين صلاة الدنيا فإن الله صلاة الدنيا بالآخرة وكان الله سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله وقد على أنفسكم وقد فعلتين بالأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلقوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم وبالوالدين والأقربين يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته ومن به ورسوله ومن يوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا ومن لم يكن الله ليغفر لهم ولا يهديهم سبيلا بشر
المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ويبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يكونوا في حديث غيره إنكم إذا مثلوا عند الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله وعدوا ألم لكم معكم فإن كانوا على الكافرين فيكم قالوا ألم نستحدث عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم إذا قاموا إلى الصلاة يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يبلغ الله فمن وجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا بالله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولهم لهم نصيبا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم هو آمنوا بما كان الله هو وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله يقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين الله سبيلا أولئك هم الكافرون حقا للكافرين عذاب مهينا والذين آمنوا بالله ورسله لم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يعطيها وأجورهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أن الله جهد فأخذهم الصاعقة يوما ثم اتخذوا عجلا من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوق الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب من سجة وقلنا لهم لا تعدوا في سبيل وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم ونقضهم بأولياء الله وقضهم بغير حق وقولهم قلوبنا أضل بل طبع الله عليها وقولهم فلا يؤمنون إلا قليلا وقولهم من قولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه وما شبه له وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عظيما حكيما وإن العمل بالكتاب إلا ليؤمنن به الماضي يوم القيامة يكون عليهم شديدا الذين هادوا حرمنا عليهم اتباعا فإن لهم وصدهم عن سبيل الله كثير من اتباعا وقالوا عنه لهم بعض الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لأن كذب رسوله يدعون منهم المؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنهديهم
العظيمات ما أوحينا إليك وكما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط عيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما انزل اليك ان تكون النبي ومن انك تشهدون ومن كفى بالله شهيدا ان الذين كفروا صدوا عن سبيل الله قد كانوا لا يعلمون إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وقال ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق لتتقوا فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما يا أهل الكتاب لا تقولوا في دينكم لا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وقال له الله آمنوا بالله ما نزل فيه لا تقولوا صلاة إنه خير لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات هذا ما آتينا ومن كفر بالله فقيلا أن يستنكر أن يكون عبدا لله والملائكة المقربون ومن يستنكر عن طاعته ويستكبر فسيحشرهم إلى جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله الذين استنكروا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا والله يفتيكم في الكلالة إن من حلق الأفله وله وخذ فلا نصف ما قرب وهو يرسها إن لم يقل له يا بلد فإن قالت سنتين فلهم الثلثان مما ضرب وإن قالوا فقد تجعلوا ونساء فللذكر مثل